الله يبارك بابا بابا، انتوما des anciens الله يبارك. حنا حابين نشوفوا ولاد المولوديه يلعبوا في المولوديه. خلاص joueur ب 350 مليون و joueur هذا مليار، سمعتني؟ ان شاء الله تكون رايحين نقولوا. انا ماشي منافق، انا نهضر وان شاء الله هاد centre formation ان شاء الله ما يكونش باسم سوناطراك، باسم فلان وفلان، ان شاء الله باسم مولوديه الجزائر. شوف شوف، لا لا. عمي عبد القادر، عمي عبد القادر. اسمع اسمع، شوف، كان الكلام كامل اللي قلت له وما تقبلنيش، يقولوا راح نولوا نتفرقوا اليوم. هذا ما كان، احنا ماذا بينا نشوفوا ولاد المولوديه. اسمع، لو كان هضرت معاه وقلت لك بلي انا اللي سينيت و la propriété ديالنا، كان تقول لي باسم فلان وفلان، ça veut dire tu crois pas شاني نقول. سيتك انا سيتك، لا ولا اسم مولوديه الجزائر ولا. لا، شوف، نتفاهموا مليح، انا je vais lui répondre، هذه المسؤولية تاعي. ربي يحفظك، الله يعاونكم. فاهمك، هذا c'est notre propriété، le permis de construire ديالنا و la propriété du centre ديال المولوديه. كي نكونوا حنا متنا الله يرحمنا. ان شاء الله ماذا بينا، حنا ماذا بينا. ثاني حاجة، هذه la politique normalement فهمتوها. Il n'y aura plus، c'est pas le sujet تاع اليوم، mais pour les supporters، il n'y aura plus de l'argent qui va être jeté. الدراهم تاع مولوديا ما راحش تزيد، je suis clair، ما راحش تترمى هذه، parce que nous allons nous concentrer باش نبنيو centre، باش نجيبو un petit siège، وباش اللي يجي الامانة كيما قلت لي يجي كيما وقتنا حنا بكري، يجي على المايو، كي يكمل يزيد يرجعو. c'est bon، فهمنا ça c'est. الله يعاونكم، الله يعاونكم. كنا نبقاو نعاودوا نعاودوا. الله يعاون كل واحد يحب الخير المولوديه. هذا. استنى استنى فارس، استنى باش نفريوها، parce que sinon دوكا شوف، je fais un appel، j'ai dit il y a de la place. اسمعوا يا جماعه، il y a de la place pour tout، لكل الناس اللي حاب يكون عندها الشرف باش تكون في هذا ال club، كما قال حاج مريزق الله يرحمه، اذا كان حب عندك الشرف باش tu portes les couleurs du مولوديا، quelle que soit la discipline تاعك، مرحبا بك. الا كان حاب تجي باش تدي دراهم ومن بعد تكمل وتقول بلي مولوديا ما دارت لي والو، هيا نتقابلوا وقلنا ماش مديت لك ونوريوك حنا مدينا. هذا مفروغ منه باش ما نبقاوش نعاودوا في المستقبل ان شاء الله. ان شاء الله. Les enfants du Mouloudia vont être la priorité. Nous allons nous renforcer avec ceux qui veulent avoir l'honneur d'être avec nous, sans prendre notre argent. راني واضح. ان شاء الله. ربي يعاون. ما تريبونديوش لبعضكم وتدركم. كيف la parole. انا عندي 87 سنة في عمري. هذا قرا معايا، هذاك نعرفه كي كان عند خليل يحبط السلك نتاعنا pétrolier يلعب الزومين قد هاك بكينيني، سمعتي؟ اليوم حنا نكونوا يلزمنا نكونوا هاك. اليوم فرحوني حاجة في باب الواد، ولادنا عطاو الدراهم باش يشروا المرضى القرع هذوك، هم فرحوني. هذه اخوه كبيرة، هذه اخوه كبيرة. اليوم المولوديه راهي تواسي حوايج عندك. غلطنا في نهار اللي كان الشيخ الله يرحمه كان maire نتاع بولوغين، قال ما وسط الدواء حتى ولينا نتلاوحوا المولوديه. اليوم الحمد لله ربي راه فرج علينا ان شاء الله. هذا الستاد هذايا ربي يعيشكم وتشوفوه، انتم راكم كاع صغار على كل حال، وحنا يلزم كما قال سي ابراهيميه وكما قال التركي ماذا بيا، وكما قال خويا ماذا بينا نكونوا هك بعضنا بعض، ما يضحكوش علينا الناس. ما انا شكون كان الله يرحم، ولينا نساو الرجال بوركيكا مع ورقلي يحكموني هاك يحبطوا لي الستاد بولوغين، j'étais tout jeune.